هنا عندنا أسئلة الفصل. ما الحيوانات الفقرية؟ هي الحيوانات التي ليسها عمود فقري. ما العملية التي يزداد بها الكائنات الحية؟ ما هي العملية؟ طبعا عملية التكاثر بالبيض أو بالولادة. ما هي طريقة تكاثر الفراشة؟ احنا قلنا الفراشة بالبيضة. أول شي طريقة التكاثر بالبيض. رتب مراحل نمو الجرادة، يريد ترتيب الأول والثاني والثالث. طبعا راح تبدي بالبيضة، حورية، حشرة، كاملة. لماذا تضع الفراشة بيضها على الأوراق النبات؟ احنا عرفنا إنه الفراشة تبيض على أوراق النبات. ليش؟ حتى من تفقس البيضة إنه تتغذى على أوراق النباتات. اختبر الإجابة الصحيحة لكل مما يأتي. احنا هذا نفس الاختبار اللي حاولنا انه قدر الامكان ان نوصل هذه الموضوع للتلاميذ. نفس الاختبار هنا. تتكاثر معظم اللافقريات بواسطة النمو، أما الولادة، أما البيض، أما الأبواق. أكيد راح يكون جوابنا البيض. ما أول مرحلة دورة حياة الفراشة؟ مثل ما انطينا المرحلة النمو، يعني هذا السؤال تقريبا نفس السؤال. إذا احنا الهدف منه التلميذ إنه ينتبه على صيغة السؤال. ما أول مرحلة يريد هسه هنا كلهن هذني مراحل دورة حياة الفراشة، بس هو شريد ما أول مرحلة. طبعا أكيد إنه اليرقة لا، البيضة أكيد إنه تبدأ مرحلة دورة حياتها بالبيضة، فإحنا نختار البيضة. اليرقة، العذراء، حشرة كاملة، هذه كلها من ضمن مراحلها. فإحنا ننبه التلميذ إنه يتمعن بالسؤال ما أول، يعني هو من خلال ما نطق ما أول يعني يريد أول مرحلة اللي هي البيضاء. ونتمنى لكم النجاح والتوفيق.